عمر، والله ما تندم على الشامبوان هذا. اداتو مصلحة الارصاد الجويه، على بالك دارت له test في السماء على جال الريح، شعرك يروح ويجي، يروح ويجي. يا خليفه، خلينا من هاد الحكاية ترحم في بابك. او دوك باش نغسل شعري بالشامبوان نستنى الريح وال courant ديالو، مانيش عارف. عطيني خمسة نخدم بهم في الحانوت وتحبس التم. عباك كان ماشي حرام نحلف لك باللي normal. هيا على خير يا جماعه، مع السلامه. جهد رواح عمي الهاشمي. ها واش نقعد ندير؟ ما كان حتى واحد، نحفل زواوش ولا واش؟ هذاك هو برك يا وليدي. ربي سهل. لا يسلمك. واش حبيبنا لاباس؟ الذهب تاع يما كاع راك معلقو وتدور به برا، ما خفتش؟ ما طيش تبيع الذهب؟ لا لا، راني يبيع لك الذهب حبيت باصينا ولا يقول لك واحد مريض كالخولو. هيا احشم، هذا يبيحوا لي ليا normalement. تسمى كيف حلال عليك حرام عليا؟ ماشي كيف كيف، انت تشري برك ما بالكش واش راك تشري، انا على بالي ما تخلطش. Non, Matesha, non, non, non. Faut pas sortir le matériel. Faut pas sortir. Matériel, rentrer, sortir. Pas sortir. اسمع اسمع، انت جاب لي ربي بلي شغل تنجرت، mais في راسك مازالك حابس. تطلقوا هكا بالذهب، ما خفتش يسرقوه؟ عمر، c'est pas la bijouterie تاع العجوز. Ça, جدي، papi, quand il est mort décédé, il a laissé les héritages. ها الناس اللي تعرف تموت الله يرحمه، عم بالك جدي ماتوا خلانا الحكايات، هذاك واش ورثنا. خلينا نروح بابا، خلينا، والله الوقت ماهوش مليح، خلي خويا يخرج هكذا برا والله غير كش ما يديروا له. دار دوك كنت نقرا في article في ال journal، كاين واحد كيدناباوه ودومونداو مليار يمحينك. وعطاو له مليار. يا وكيف ما تعطينهمش مليار كش ما يديروا له ولا؟ هاي l'affaire. شبيك؟ الوقت اللي رانا فيه يخلع، اخمس وحسب صباعتيك، كش ما يدوا لك صباع ولا وين على بالك؟ شو راحت لي؟ راحت لي بعث له الشامبو هكذاك، نسيت باش بنقول له بلي مخدوم بالبيض deux en un، تما يقدر يطيب به frites omelette ويقدر يدوش به، كا غير عطيت له يذوق. عمر عندي قرازة هاو خبر يفرح، هاو خبر يفرح، هذا ينبت 200,000. يا ترى قبل بعد ساهل 200,000. جماعة، جماعة، s'il te plaît. S'il te plaît, جماعة، s'il te plaît. عمر 200,000. ها صبرك، شو السيد داخل paniqué كاع، واش كاين؟ مطيشة. واش بيه مطيشة؟ مطيشة ma sœur، مطيشة. واش بيها؟ اسمع راح في بالك déjà انت راك تبانيكي وتهضر بالقورية هذيك القاصحة، هضر بالعربية نفهموك. يا عمر 200,000. مطيشة elle est volée. شنو les volés هذه؟ وشنو les volés؟ خطفوه خطفوه. راحت ال 200,000. خطفوه. راحت لي moins 5 نأدي 200,000 لو كان ماشي هذاك موليار. يا ربي elle est volée كيما خو هذاك المدة اروج. ها ها لا لا تربح. نهار الاخراني اللي شفت فيه خوك، فكر مليح وقتاش. نهار الاخراني ونهار الاخراني و là-bas هنا في الحانوت، بصح ما داك النهار ما زادش بان. كيف ما زادش بان؟ كان يبان كي خرج منا، وانا عندي شهود، كان معايا بينازا وخليفه. وانا تاني شافته كي اخرج منا. ها عمر ومن بعد اعطيني 200,000، راني شهدت معك شهادة زور. حضارات كاين appel masqué. Répondez، شتنا خف خف. Allô allô bonsoir. ها il faut rembourser mon frère, rembourser avec la bijouterie. La police معاك. اها كوبا. ما لهاش علاه تقولوا la police معاك، c'est normal يكوبي. هذه تكتيك جديدة و spécial، وش بيك باش هكذا كيخاف يردنا اخوه. يخاف ولو كان ما يخافش وما يردوش. الاسم الهاشمي، المهنة négociateur في القود، copie originale. Comment je vais rédiger à maman؟ Comment؟ Je vais rédiger؟ دير لها. هم يعيطوا بال masqué. هات الجواب. ارى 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 ارى، وين تجاوب هذا؟ تهدرت معاه قربي ويقتلوه كاع. الو الو. عمي الخطاف. Oui عمر. عمر، كاش عرفتني خو؟ وشكون ما يعرفش نتايا؟ ايه والله غير بارك الله فيك، والله غير عرفني يا خويا. شوف، مادام عرفتني حبي يقول نقدروا نتفاهموا. شوف، انا نوعدك حاجه، غير خلاص المشكل هذا اروح ضرب تحفيفه باطل. عمر، دير haut-parleur، نقا راجو معاك. راني بالعقل، راني sympathisé معاه باش ما يمرقناش. اصبر. الو، oui. يا اخي ما كاش la police؟ لا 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 لا، هذاك عمي الهاشمي كان حاب يقجم يا عمي الخطاف، والله غير كان حاب يقجم. هيا ça va انت شويه؟ واش دخلك؟ ماشي واش دخلني، نسقسو على وليدنا، ان شاء الله يكون بخير. شوف شوف، من الاخر باش ما كثروش الهضره، مليار رجع لكم مطيشه. شحال؟ مطيشه مليار؟ قولوا regardez، قولوا راني par pièce وما يجيبش مليار. حبيبي راك غلط واقيلا، على بالك هذاك، عاود شوف فيه مليح تبدل رايك. مليار. صح، ساوم ونشوف. شوف، انا واش نقول خويا، 2 ملايين وتحفيفه من عندي. دوروا تحت 10 ما نحاش. Acceptez، acceptez invitation، acceptez. شوف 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 حبيبنا، انت قلت مليار بعد قلت 10، حبي يقول من المليار نقصت لنا 900، 990 مليون. هيا من 10 ملايين نحبطها لزوج، من 10 لزوج فيها بركه. وبيناتنا كي تشوفي هذاك حبيبنا اللي ديت، والله غير رايب في السوق، والله normalement تزيد لنا دراهم وما نقبلوش نردوه. هي على كل حال زوجو بزاف شويه. شفت. شوف، 5 ونزيد لك الشامبوان اللي وصيتني عليه. شامبوان؟ واش من شامبوان؟ اوبا. انا وصيتو على شامبوان. هذا جا خطف ولد الناس وزاد حب يدير affaire فوق affaire. طماع ساقط، ما يعرفش يسرق، بيع روحو بالشامبوان. باين بلي ما عنده والو في راسو، عنده تبزنيز. خي خليفه يا أخي. ها هكا يا خليفه، ها هكا دير les affaires وحدك بلا ما تقول لي. هما في طراي. إيه بصح ما درتهاش بالعاني. كيف ماشي بالعاني؟ رحم في بابك، حب يقول كنت تمشي زلقت شديت في يدي طلعت للدار. ماشي هكذاك، بصح هي شغل هكذاك. كيف شغل هكذاك؟ والله لو كان ماشي خف ربي نعيطوا la police غير يدوك الحبس يشبعوك مخبط. لا لا يا عمر، الله يعيشك، قول له يسمح لي. قول له اسمح لي، يا تشهدوا بالقزول انتوما. اسمح له نتايا. واش اسمح لي. معليش معليش، c'est le fils des bâtiments. Oh, en plus les cheveux, il est gentil, il est gentil. Laissez-le, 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 il est parfait. والله غير عندك زهر طحت مع ناس ولاد فاميليا، autrement والله العظيم غير تندم على النهار هو الخطره الجايه كي تخطف وتقول لنا، احنا نعرفوا، ماشي تخطف برك نخطفوا خوه. خي حاله يا اخي. هيا بزاف دور عندي هنا، بالك نسيبك في الحانوت تاعي يا بري. ماتيشا، نروحوا نشوفوا ماما، نروحوا للدار. وراي la bijouterie، وراي bijouterie، وراي bijouterie. يا دا خليفه، احكم يا احكم احكم يا السارق يا خاين، احكموا اسي محمد، احكموا احكموا.